السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من قناة الشيف عبد الحق. إن شاء الله في هذه الحلقة سوف نقدم لكم بطبوط معمر بشرائح الدجاج، فكيجي جميل جدا ورائع، وكاع الصغار والكبار يحبونه. فبالنسبة للمقادير غادي نحتاج خبيزات معمرين أو بطبوط معمر. سوف تجدون وصفته أسفل الفيديو، يعني سبقنا وحضرناه منزليا يعني في المنزل. غادي نحتاجو 3 ملاعق صغيرة ديال المايونيز، صلصة المايونيز كي كتلاحظوا. هنا غادي نحتاجو لواحد 4 ديال لي كورنيشون مقطعين إلى شرائح كي كتلاحظوا. غنحتاجو ملح وإبزار أو فلفل أسود كي كتلاحظوا، يعني نصف ملعقة نصف ملعقة. هنا غنحتاجو البصل مبشور مقطع صغير جدا إلى رقائق صغيرة جدا كي كتلاحظوا. هنايا غنحتاجو الخس أو الشلاضة أو السلطة الخضراء مقطعة إلى شرائح. تقاد واحد الخمسة أو 6 أوراق تكفي ديال الشلاضة. وهنا غنحتاجو شرائح ديال الدجاج مقطعة إلى لفيلي صغيرة أو إلى شرائح صغيرة جدا رقيقة. إذا على بركة الله غادي ندوزو لطبخ كل هذه المقادير، وسأريكم طريقة حشوة هذه الخبيزات. ابقوا معنا. إذا على بركة الله غادي نبداو بتحضير المقادير ديالنا. نشعلو البوطة على نار مهيلة، ناخدو المقلاة ديالنا، نقومو بوضع القليل من الزيت، نقومو بوضع شرائح الدجاج ديالنا في المقلاة، نضيف القليل من الملح حسب الرغبة، والقليل من الفلفل الأسود حسب الرغبة. للإشارة هاد شرائح الدجاج فهي دغيا كطيب يعني بسرعة، تنضج في دقائق. إذا كما تلاحظون بعد أن انتهينا من تحضير شرائح الدجاج تصبح بهذا الشكل كما تلاحظون. فالآن سوف نقوم بتقطيعها إلى شرائح صغيرة. إذا سنأخذ آلة تقطيع أو على طاولة التقطيع، ونقوم بقطعها على هذا الشكل أو تقطيعها. إذا بعد أن انتهينا من تقطيع جميع شرائح الدجاج نضعها جانبا، وسوف نقوم بإعداد الوصفة التي سوف نعمر بها البطبوط ديالنا أو الخبيزات الخاصين بنا. إذا على بركة الله نأخذ إناء الذي سوف نخلط فيه جميع المقادير. نضع أولا شرائح الدجاج مقطعة، طبيعة الحال وضعناها على النار مع الفلفل الأسود والملح والزيت. ثم نأخذ السلطة الخضراء مقطعة إلى شرائح صغيرة جدا. نضيف البصل مقطع إلى شرائح صغيرة، بصلة واحدة. البصل لا نطهيه فوق النار، يبقى هكذا لكي يعطي القرمشة في الخبز. ثم نضيف الشامبينيون أو كورنيشون عفوا. نضيف كريمة المايونيز 3 ملاعق صغيرة. ونقوم بتحريك الكل. طبعا لا ننسى القليل من الملح والقليل من الفلفل الأسود. حسنا، ونقوم بتحريك كل هذه العناصر جيدا حتى يتم مزجها
جيدا. جميل جدا. أظن أن جميع العناصر قد مزجت مع بعضها. حسنا. الآن سوف نقوم بتقطيع الخبز، يعني لدي هذه الخبزة مقطعة. سوف أريكم كيف تقطعون، يعني طريقة تقطيع الخبز الطريقة الجيدة. لاحظوا معي، تقومون بأخذ الخبزة هكذا على هذا النحو كما تلاحظون، تقومون بأخذها على الطول هكذا بين أصبعكم، وتقومون بتقطيعها على هذا الشكل. لاحظوا معي، بسم الله. تمسكونها جيدا، تقطعونها إلى النصف. لاحظوا معي، هنا إلى النصف وهنا أيضا إلى النصف، ثم تقومون بالضغط عليها بهذا الأصبع وهذا الأصبع، تضغطون هكذا حتى تفتح كما تلاحظون، ونقوم بتعميرها كما تلاحظون. نكمل التقطيع. حسنا، إذن بعدما انتهينا من تقطيع جميع الخبز الخاص بنا على هذا الشكل، نأخذ طاوة الفرن على هذا الشكل، ثم نأخذ ملعقة كبيرة، نقوم بأخذ الخبز على هذا الشكل كما تلاحظون، نمسكها بالأصبعين، ونقوم بأخذ ملعقة كبيرة أو ملعقة كبيرة ونصف لملء الخبز كما تلاحظون على هذا الشكل. بعدما ننتهي من تعميرها، نأخذ القليل من الجبن المحكوك على هذا الشكل، ونأخذ قليلا ونضعه هكذا على هذا الشكل في الوجه كما تلاحظون على هذا الشكل، لأن عندما سندخلها للفرن كل هذا الجبن الأحمر سوف يذوب ويعطي مذاق جميل جدا. نأخذ الخبيزات ديالنا أو الخمرات ديالنا ونقوم بوضعهم على هذا الشكل في طبق الفرن. إذا مشاهدينا الكرام، بعد أن انتهينا من تحضير الخبيزات الخاصين بنا كما تلاحظون على هذا الشكل، نستفهم في طاوة الفرن وندخلهم للفرن لمدة 10 دقائق حتى يذوب الجبن الأحمر الذي وضعناه من قبل. فقط عندما تدخلون الخبز حاولوا أن تدخلوه يعني بهدوء لكي لا يسقط، وننتظر حتى يذوب الجبن الأحمر. إذن نعود إليكم مشاهدينا الكرام. إذن بعد مرور 10 دقائق على وضع الخبيزات في الفرن، نخرجهم حتى نتأكد بأن الجبن قد ذاب جيدا. لاحظوا معي، فإن الفرن ساخن جدا. لاحظوا معي الشكل، لاحظوا معي كيف الجبن يعني ذاب جيدا. لاحظوا معي هذا الشكل، فيكونون لذيذين جدا. والآن سوف نقوم لمرحلة التقديم. إذا أحبائي الكرام، هذا هو الشكل النهائي لطبق اليوم. نتمنى يكون عجبكم بزاف وتكونوا راضين عليه. إذا كان عندكم شي تفسيرات أو معلومات راسلونا. لا تنسوا الضغط على الزر الأحمر الموجود أسفل الفيديو ليصلكم كل جديد، وأيضا اضغطوا على زر الجرس لتتوصلوا بالجديد. شكرا على مشاهدتكم، وإلى حلقة مقبلة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.